عليكم. اليوم جبت لكم واحد لاطارت خفيفه ما فيهاش بزاف ما فيهاش بزاف لي زانغريديون. عندنا زوج كيسان فارينه، واحد ثاني. عندنا زوج كيسان فارينه، عندنا شويه حليب للحاجه اونكا حبينا نزيدو لها شويه حليب، عندنا حبه بيض، وعندنا مغرفه تاع ماكله تاع المارغرين ذايبه اللي سهله للخدمه، ذايبه 11 الغرفه. عندنا شويه ملح، شويه لافاني، وعندنا فنجان صغير تاع لاتاي تاع الزيت، وعندنا زوج مغارف تاع سكر كلاص، زوج مغارف كبار تاع سكر كلاص، وعندنا مغرفه مايزينا. مع الاول نبدا واش نديرو. حاجه الاولى نديروها نكسرو حبه بيض مع الاول، نكسرو حبه بيض، نزيدو لها زوج مغارف تاع سكر كلاص، زوج مغارف كبار معمرين تاع سكر كلاص، زوج مغارف كبار معمرين تاع سكر كلاص، زوج مغارف كبار معمرين تاع سكر كلاص، نزيدو لها شويه ملح، قريصه تاع ملح، غير شويه برك، قرصه ملح برك، غير شويه تاع ملح. نزيدو لها لا مارغارين، مغرفه تاع لا مارغارين. هذه لا غوسيت خفيفه سهله كل وحده تقدر تخدمها. ونزيدو هاك الزيت ونخلطو بلا فوي. نخلطو بلا فوي حتى تذوب هذيك الزبده. نخلطو مليح. اللي عندها باطور تقدر دير بالباطور، اللي ما عندهاش تقدر تخدم تركيبها، حاجه سهله. الزبده راهي ذايبه ديجا، خرجتها من الفريجيدير. تخلطي مليح، ما عندكش واش تخلطي بزاف خاطر السكر كلاص ساهل الخدمه. شوفي برك تخلطت هذيك الزبده مع البيض مع السكر، حاجه ساهله. طفله صغيره تقدر تخدم هذه الخدمه ماشي حاجه. من بعد زيدي لها مغرفه صغيره تاع لافاني اكستري اللي حبيتيه، لا روم اللي حبيتيه، دير لها مغرفه صغيره. ونزيد لها لا مايزينا، هذيك مغرفه تاع لا مايزينا، ونزيدو لها هذوك زوج كيسان تاع فارينه، نزيدوهم لها. هذو زوج كيسان نديروهم. دوكا ندخل يديا، دوكا نخدم بيديا، نخلط. نخلط مليح حتى تتلم لاباط. ما تعجنيهاش غير بصبعتك، باك تخدميها غير بصبعتك. نزيدو لها شويه فارينه، هذوك زوج كيسان درناهم، ونزيدو لها غير شويه الكيس. دوكا نعطيكم القيس بالمغرفه، نزيد مغرفه مع لو درنا زوج كيسان، دوكا نزيد مغرفه. هكذا نخدم على جال الطفله اللي جامي خدمت. تخلطي مليح. هذا الكاطو ما فيش الخميره خاطر سيت اون تارت. هاك المات. انا كي قلت لكم دير شويه حليب للحاجه، قلت لكم ديجا للحاجه. اونكا وحده خدعتها الفارينه جاتها شويه يابسه، تقدر تزيد لها شويه حليب. حنا جاتنا لاباط جاتنا سوا ما نزيدولهاش الحليب. عندك زوج كيسان فارينه ومغرفه تاع ماكله. شوفوا كيفاش خرجت لاباط، تخرج قيس. هذو لي ميزور درتهم لكم، تخرج قيس المول هذا.
حنا راح نديروه في هذا المول تاع لي طارت، راح نديروه في هذا. هذه لي ميزور تم لكم اللي عندها المول هكذايا تجيها سوا سوا. دوكا واش نديرو؟ دوكا هذه لاباط نغطوها نحطوها في الفريجيدير 3 نص ساعة 4 ساعة. لازم لاباط لازم تريح، كي نخلوها تريح شوية، كي تريح نعاود نولي لكم. هاني قلت لكم هاي لاباط بعد ما خليتها ترتاح في الفريجيدير، انا خليتها نص ساعة. هي قدر تخليها كيما تحبي، تقدري تخدميها الصباح تخليها العشية كيما حبيتي، تقدري تخدميها في الليل، تقدري تخليها في كونجيلاتور. وهذه نخلوها باش نديرو بها نشبحو بها، وهذه نحلوها نحلوها. قيس هذا المول، قيس هذايا نخدمو على هذا. نحلها بالعقل بالبلاستيك اللي مع الاول هكذايا تجيك سهله. تحلي وتدوري غير بالعقل، سي باش تخرجيها مدوره، نخرجوها مدوره كيما هذا المول اللي نخدمو به. تحسيها تكسر لك شويه سي نورمال، خاطر خدمناها بالزيت، زدنا لها الزيت. حبينا نديرو اون غوسيت بمقادير بسيطه، سيفاش ندوروها غير بالعقل تخرج مدوره. ندوروها على حسب هذاك المول، نسيو نزيدو لها غير شويه برك، نسيها المول. والله غير هذه لاغوسات كون تسيوها غير هايله، تندميش فيها. دوكا نرفدها بهذا المول لاصق قيستها. هذه لاباط تحسي لها تتكسر، تحسي لها تقولي باقي لا ما درتهاش سوا. لا ما تخافيش جامي، ديها بعقلك. ديها غير بالعقل بهذاك البلاستيك، ما تلحيش في الفم، تسقميها غير بعقلك، غير بالبلاستيك. البلاستيك ما تلحيش تخدمي به، ما تلحيش روكا، تسقميها غير هكذا بالبلاستيك. خاطر هذه لاباط قلت لكم ماشي غير بالزبده، بالزيت. تكون بالزيت تكون شويه، واحد لازم يسايسها غير هكذايا، غير بالبلاستيك. تسقميها كاع بالبلاستيك. البلاستيك هذا مع الاول ما تلحيش، تسقمي كاع وين كاين شويه شقايق ولا انت تسقميها هكاك بالبلاستيك باش تخرج لك ليس. تعاوني روحك بالبلاستيك، هذا البلاستيك ما تلحيش حتى وين نكملو. تسقميها كاع بالبلاستيك، تسقميها كامل بالبلاستيك هكايا. كي تشوفي روحك سقمتيها خلاص، تلحي هذاك البلاستيك. البلاصه اللي خصاتك شويه زيدي لها، خاصتنا شويه هنايا نزيدو لها منا، خصتنا شويه هنايا نزيدو لها منا. ما تخافيش ما تقلقيش، تحسي بشويه واعره بصح ما راهيش واعره هكذايا. ومن بعد تجي دير ديك الرولو، تلحي كاع الزياده هذيك بالرولو، تلحي كامل الزياده، ما تخرجيهاش رقيقه. عطيتكم لي ميزور تاع هذا البلاطو، تخرج شويه خشينه، ما تخرجش رقيقه بزاف، غير هكذا. من بعد واش ديري لها؟ شوفوا كيفاش خرجت. هذه لاباط ما نلوحوهاش نسحقوها، هذه كاع زياده. شوفوا كيفاش بس كيما تجي شويه خشينه ما تجيش رقيقه ياك، خاطر راح نخدموها بالكونفيتور بالمعجون. تحكمي فرشيطه تثقبيها كاع بالفرشيطه باش ما تنتفخلكش. تحكمي كاع لي كوتي.
بعد تجيبي كونفيتور اللي عندك. راح ندير لها كونفيتور تاع بعويده يقولها الرنجاص. راح ندير لها كونفيتور تاع بعويده، ندير لها كونفيتور تدهنيها كاع بالكونفيتور. ديرها 2 مغارف ولا 3 مغارف. دهنيها كاع بالكونفيتور. بعد واش نزيدو لها البنان. من بعد كي دير لا كونفيتور تزيدي لها البنان، الفاكهه اللي عندك، الفاكهه اللي تشوفيها كاينه في الدار دبي راسك. حبيتي ديريها التفاح، حبيتي ديريها ردت لها كونفيتور تاع بعويده، حبيتي ديري لها هاو البنان. ورانا في اليامات راه رخيص، واحد يبروفيتي شويه تخدمي به الدراري. الفاكهه اللي شفتيها عندك ديريها، لك الاختيار. انا لها بنان. توجو نسيو فاش نجيبو حاجه في متناول الجميع، نيمبورط كي يقدر يديرها. هاي لاباطي اللي حيناها نقصناها نديروها في البلاستيك، نحلوها نحلوها شويه رقيقه. حليها ما تخافيش. زيدها شويه الارض، شويه هكا في الطول. بالبلاستيك تجيك ساهله الخدمه، واحد ما يتقلقش، يطلب غير بغا برك. من بعد حكمي تجيبي البلاطو تاعك وتبداي تشبحيها من الفوق. تحكمي هكا ديرهم دو ريبون حاشيات. واحد يخدم غير بالعقل برك. تبداي تشبحي شويه منا. شوفي بالبلاستيك وتجيكم ساهله الخدمه، ما راهيش كاع واعره. زيديها نتايا. ونزيد واحده اخرى. ونزيد واحده اخرى. شتيك بالبلاستيك واش تجيك ساهله الخدمه. وتزيدي واحده اخرى هدايا. كنت قادره ما نفيدلكمش، هذه حاجه سهله ماشي حاجه واعره، بصح نحب نخدم هكا، نحب نوري كلش. سورتو قلت لكم نحب نخدم قدامكم كلش. خطات الله غالب لازم نطولي شويه الفيديو باش يفهموا اللي يحب يتعلم. نديرو هاك ونزيد لها هادية هكايا، ونزيدو هادي هنا في الطرف. دوكا نسقموها شويه، نسقمو كامل لاباط تاعنا، نسقمو كامل لي بوردور هذوك الطرف باش يجيو شابين. شوفو كيفاش خرجت شابه.
انا نحب نخدم الله غالب خطات لازم نطول شويه باش واحد يفهم. دوكا يكون الفور، دوكا كي كملت هكا يكون الفور سخنتو ديجا. توجور الفور نسخنوه من قبل ما نبداو نخدمو هكذا 4 ساعات من قبل ما نبداو. دائما نسخنو، انا سخنتو دائما نسخنو افون. بعد كي نروح نديرها على درجه 180 درجه. دوكا نروح نديرها داخل الفور كي طيب نعاود نولي لكم. شفتو كيفاش خرجت، شفتو البنات كيفاش خرجت طريه، خرجت هايله. نتمنى انكم تجربوا هذه لا غوسيت وتعطوني رايكم في التعليقات ان شاء الله، وديروا لي ابوني ومع الفيديو واحد اخر ان شاء الله.